وعدنا معكم مشاهدينا ومباشرة إلى مطبخ عيون بيروت بضيافتنا شيف سليمان خوند من مطعم مناي. رح ناخذ البامبر وبنرجع نحن وياكم. طيب جدا من مطبخ عيون بيروت مع الشيف سليمان خوند ومطعم مناي اليوم. والشيف سليمان محضرين لنا ديسبلاي كثير حلوين، الميزات كلها البارده والسخنه، وعددوا قد ايه في عندنا ميزات بمطبخنا اللبناني التقليدي، وفي اطباق كمان اجنبيه شيف سليمان اليوم رح نحضرها نحن وياك، نحن بنجمن حالنا معك انك كمان حق الشفعه، ما هيك؟ نعم اكيد. كيفك اليوم؟ اكيد. بونجور، كيفك؟ كيفك؟ اهلا وسهلا، كيفك؟ اهلا وسهلا. كيفك شيف؟ ليه انا مدام ريتا مثلا مش ريتا؟ مدام راغده انا كاجوال اليوم. راغده وريتا انا كثير رسمه. شيف اليوم بدنا نحكي شوي عن الميزات الموجودين معنا، قلنا السخن والبارد. في شيء جديد غير التراديشنال معمول ولا الطريقه بتختلف حتى بالاشياء التقليديه؟ هلا في طريقه السكب ممكن انه تتغير، بس انا شخصيا بحب روح على المطبخ الشرقي او المطبخ اللبناني بالميزه على الاشياء التراديشنال. يعني لما بدي اكل تبوله بدي اكل تبوله بنفس النكهه تبع عصير الحامض مع زيت الزيتون والبقدونس والبندوره اللي نحن يعني في قصص نحن ما بنحب نستغني عنها لانه في جو في طعمه معودين عليها. ممكن طريقه السكب تختلف، ممكن اصلا عم شوف البرزنتاسيون تقديم لك التبوله شو مخدوم. ايه ماشي. هلا رح نبلش معك هيك بنعددون. أرض شوكه، حمص، تبوله، بطرخ، ورق عنب، زيتون وكبيس مشكل، شنكليش، فتوش، لبنه مكعزله، فاصوليا متبله، سمكه حره بيروتيه، سمكه حره طرابلسيه، باذنجان مع الدبس مع الرمان، بسطرمه، واللحم الني المعتمده طبعا. هيدي كمان هيدي شيء حره، شيء هيك حر اخر وحده هون. نعم، انا بناء لاخر حلقه عملناها سوا حسيت انه المشاهدين بحاجه يعرفوا شوي، خاصه السياح اللي معقول يزورونا باذن الله بحاجه يشوفوا فكره اوليه عن الميزه. هيدا كان توجهنا، خاصه انه مطعمنا مناي بيقدم هيدي الميزه. حضرنا 15 نوع بارد اللي هي الجزء الاول دائما من الميزه. هلا بعد شوي كمان بنشوف رح نحكي عن السخن. هون البارد. هون البارد صحيح. هيدا جزء من البارد راغده. اوكي، بهالوقت بس نطلب من الكاميرامان شادي يروح على السخن. بس شاف قديش بيوصل انت من خلال خبرتك اللي بياكل الميزات ببطل بعدين عنده شو بيقولوا القابليه ياكل المين ديش او المين كورس والمشاوي وغيرها. نحن يعني في عنا عده امثله، مثلا لاقيني وللطعميني او شيء بقى هيدي، والعين بتقشع، البطن بيشبع واشياء من هالنوع. كثير بهمه اللبناني لما بيقعد على طاوله الميزه البارده يشوف عنده عدد كبير من الميزات واصناف كثيره، وفعلا ميزتنا بتفتح القبليه. يعني نحن مطبخنا صار عالمي وبنمتاز بالميزه البارده. خلينا نروح على الاكل السخن يلي فوق، وفي عندنا بالديسبلاي الحلو تحت هون المشاوي. اوكي، اول شيء عندنا المشاوي. شو المفروض يكون ببلا المشاوي؟ شو هن مبدئيا لحم مشوي، شيش طاووق وكباب. هلا الكباب ممكن يتغير قرفله او عادي او هيك. الطاووق دائما طاووق. لحم المشوي فينا نزيد عليه ريش غنم مشويه، ممكن نزيد عليه كثير اشياء مشويه مثلا مثل الدرن او اشياء من هالنوع. اكيد البيواز مع خبزه القنطقله، وعندنا البصل والبندوره المشويه. هو عم نشوف كبه راس الكباس. هون اعتمدت شغله، انا عملت 8 اصناف ميزه سخنه لانه عندي 15 صنف بارد. عندنا بنبلش فيهم مقانق، سجق، قصبه، جوانح دجاج، ضفادع، عصافير، لحمه راس عصفور، ومعجنات. كمان هول 8 اصناف من الميزه السخنه اللي هي فعلا ميزه طيبه، فيها دبس الرمان، فيها عصير الحامض اللي بيعطونا نكهه يعني شرقيه اليوم كثير مولعه عم بتشهينا. والحلو بعد كل هون ما رجعنا ناكل الحلو. يا ليك اللي بحبها. كمان عندنا اي وحده حلاوه الست وحلاوه الجبن. انا بفضل حلاوه الجبن. هون لك عندنا حلاوه الجبن، عندنا زنود الست، عندنا القشطه مد، عندنا الوردات. كلها هيدي حلويات شرقيه بتستقطب يعني السواح اللي بيجوا والعالم تحب تاكل، فعلا بتاكل كل شيء. بياكلوا شوي من كل شيء. صح بيقولوا انه المطعم بتبين شو بيقولوا قويته وشطارته من المشاوي الخاصه فيه. نعم. اول شيء المشاوي شغله اساسيه، يعني لانه بيبقى الضيف شبعان، وانت عاده بدك تعملي ديجوستاسيون راغده، اذا كنت شبعانه ممكن تصيبي وتفيدي وتعطي الريزلتا مزبوط اكثر اذا كنت شبعانه، لانه بتاكلي شوي شوي بتحسي بالجو والقرير جو، مش معدتك عم تطلب حيلا شيء معقوله تاكليه. اكيد. وأون بلس في شغلتين كمان بدي اضيفهم، الحمص والتبوله. يعني اذا نحن قاعدين عم ناكل ميزه بارده بلشنا بالحمص وكان فعلا الحمص طري، يعني بحط لساني على سحف حلقي، اذا ما في برغل
مش مبرغل، مثل الكريمه طعمته طيبه مع حامضه. برجع بدوق التبوله، اول شيء من ريحتها بدها تكون حلوه فري، نكهه الحامض مع زيت الزيتون عاملين صدقني في كومبينيشن. كتار بيقصدوا مطاعم بس لانه التبوله او الفتوش طيبه عندهم، قد ما هي اساسيه بالنسبه لنا. فكره اساسيه. لما نفوت بالسمك الحره والبطرخ وهالاشياء هيدي بتصير كماليات، هوليك بنبلش فيهم. والميزه السخنه كمان الى قصبه بس الدجاج. بصير انه في مطاعم مشهوره بشيء وبشيء اقل. اكيد هيدي موجوده، لانه لا يقدر حدا يقدم كل شيء يكون كثير طيب. شغله صعبه شوي لانه الميزه كبيره، الميزه بتوصل ل 30 صنف اذا كانت بارده. سليمان رح نبلش هلا بالتحضير لاطباق اليوم، بس قبل ما نبلش انت بالمطعم عندك بتامن فاريتي، ما هيك عندك التنوع بالمأكولات. اول شيء الميزه هيدي مسكوبه كموناي، يعني هالميزه الموجوده نحن بنخدمها بموناي 100%. اون بلس عندنا فرن فيه بيتزا وفيه مناقيش وكذا، عندنا ستيك دجاج لحمه وسمك، عندنا فاريتي بكارت كثير كبير، والميزه من ضمنه وبنمتاز فيها كمان. اليوم الاصناف اللي نحن محضرينهم مختلفين شوي، يعني حبيت اعطي شكلين للحلقه. اول حلقه الميزه، ثاني حلقه بدنا نحضر 3 اطباق نحن وياكم، بس استثنائيا رح بلش بالحلو لانه في شيء بدي احضره ليبرد. يعني بفضل ركبه احطه على النار وبرجع بتبلش بالمالح. 100%. الحلو شو هو؟ الحلو في عنا سمينا الطبق دوائر التفاح مع الكريمه. رح احضره بطريقه هي شوي مخترعه. اول شيء رح اقطع مربعات التفاح، تكون ناقعهم قبل بساعتين 3 بعصير الحامض كرمال حامض يستووا شوي. سيترون يعني حامض عصير الحامض وعصير البرتقال. هيدي مربعات التفاح ونفس العصير رح عوزه لحطه معهم. قررت احط هيدي الشغله على النار قبل ما نبلش بالصنف الاول اللي عنا اياه كرمال يسقع ونقدر نركب البلا تبعنا. نعم. رح يمرق. نشوف الانجريدينتس هلا بهالوقت. عندنا باكي بسكوي ديجستيف، 75 جرام زبده، 100 جرام كريمه طازه، عندنا 30 جرام سكر بودره، 600 جرام تفاح ابيض حلو، رشه قرفه ناعمه، 150 جرام سكر ناعم، 400 جرام حليب سائل، و25 جرام نشا ناعم. اوكي هول المقادير. هول هن الانجريدينتس اللي رح نستعملهم للصنف تبعنا. هون قطعنا تفاح، بنحط شقفة زبدة بقلب المقلاية، بنحط التفاح راغدة بحب كثير القرفة الناعمة. يعني الكومبينيشن تبع الاصناف اللي انا محضرها هلا او بشكل عام شغله اساسيه نعرف كيف بتتناغم الاشياء مع بعضها. يعني الطحينه مع الحمص اللي عمله منا شغله سهله، فعلا قدر فكر انه طحينه مع حمص لطلع لنا شيء اسمه حمص بطحينه. هون عندي البسكوي بدي اطحنه. هلا عم نشوف نحن التناغم ما بين الحامض والتفاح وعم تحط معهم البسكوي ديجستيف لنشوف. وهلا الكريم فريش بالاخر لما نخفقها. بس هلا رح نحضر بس البسكوي مع الزبده والتفاح تنخليهم يسقعوا. هو التفاح اللي بدك تحطه على النار تتركه نعم ليبرد. حطيته على النار مع شويه زبده وكمان بدنا ننطره ليبرد. وكمان البسكوي كمان حطينا بسكوي وهيدي شقفه زبده معهم. هيدا اختراعك انت ايه نعم. شيف؟ اوكي. ولما عرفت اني جاي لهون ما حبيت اعمل شيء ديسير عيون بيروت، ما حبيت اعمل شيء تراديسيونيل، قلت بفضل اعمل شيء انا مخترعه. اوكي. هلا طبعا هن بيتميزوا اللي بيفوتوا على صفحتنا الخاصه على فيسبوك، صفحه عيون بيروت، بيشوفوا اطباق مع المقادير جديده بالصوره وبالمقادير. معقول لانه يتابعونا شويه حليب سائل. نحن بالنسبه للكميات اللي عم تمرق معنا على الشاشه هي ل4 اشخاص، ولكن نحن هون عم نضطر نعمل كميه بورسيون واحد كرمال هيك بصير شوي اصعب الشغل. نحن كريم فريش عنا بالروسيت كمان حطينا لها. بلش التفاح عنا يتحمص مع الزبده، نتركه على النار. الهيئة في مشكل بحس بالعصارة أكثر. يعني بتعذب شوي. اوكي. كتار بقلبها؟ الكمية الكونتيتي قليلة، بس عنا في بديل لها. البديل بيكون مانوال، نجيب بسين. كل شيء له حل. أكيد كل شيء له حل. بنحط
الانجريدينتس بقلب البسين بلشوا بنشتغلها على الطريقه ونشتغلها اليدويه. على الطريقه البيتوتيه. ايه اوكي. هيدا كعب اللوش، كمان هيدي طريقه هيك بنكون وفرنا على ست البيت كهرباء يكون عندها مكنه. نحن كان كل هدفنا ريتا انه نكسر البسكويت تبعنا مع الزبده ينخلطوا مع الزبده 100%. وانت اصلا بدك ترجع تحط لهم كريم فريش. حطيت له بالروسات فيها كريم فريش. نعم. اوكي، هيدي هي الكميه القليله اللي حطيتها ولا بدك تحط بعد؟ لا هيدي هي للديجستيف، هيدي هي الكميه، بس الفرق لو مشيت معنا المكنه ما كنا حطيناهم هن وعلى النار. اوكي. هلا هيدي نفس القاعده تبع التشيز كيك، ما هيك؟ نفس التكنيك. نفس التكنيك. برافو راغده، مزبوط. نفس التكنيك. بنكسر البسكوي مع الزبده لان حطينا شويه كريم فريش وبنحطهم على النار خليهم يتحمروا هيك على النار بدون شيء. هلا هن بقلبهم في الزبده وفي نعم، المواد الدهنيه بقلبهم والكريم أي. فريش بقلبهم. للتفاح بحاجه ل رشه قرفه ناعمه. كنت عم اقول لك القرفه الناعمه بتعطي نكهه كثير طيبه مع التفاح. اصلا القرفه للحلو كثير مطلوبه، يعني بنلاقي في كثير شيء يعني بينعمل مع بقرفه. مزبوط مزبوط. السكر مع القرفه وحيلا فواكه. واليوم كمان مركزين نحن على بلشت الصيفيه، عاملين الصنف الاول فيه بطيخ والصنف الثاني فيه تفاح. هيك بنركز الحلو يكون داخل له كمان الفواكه. الخضره والفواكه بالصيفيه كثير اساسيه 100%. هين شكله الحلو، ايه مش صعب تحضيره. وغير هيك هلا بتشوفي كيف بيطلع الفرن تبعه كثير اوريجينال، رح تحبوه. دوائر التفاح. هلا رح نبلش باول طبق بالابيتايزرز تبعنا. نحن بحاجه لبطيخ، بحاجه لجبنه حلوم، كريم تشيز، زعتر اخضر، بندوره، وصوص البيستو للزينه. يعني الباس تبعها هي كريم تشيز، خيار، حلوم وشويه بصل اخضر للزينه، واكيد الزعتر. تنرجع للكومبينيشن او الجمع، كريم تشيز مع حلوم مع زعتر اخضر على البطيخ بيعطي نكهه كثير طيبه. نحن بطيخ وحلوم عاده هيك بياكلوا. هيدي هي ذاتها، بس زايدين عليها نحن صنف معين. اوكي. لكن هيدي سلطه البطيخ والحلوم المشوي. كيلو بطيخ، 200 جرام جبنه حلوم، 200 جرام كريم الجبنه بالحشائش. نعم، يعني كريم تشيز مع الهيربس. مع الهيربس يعني قصدك الزعتر؟ لا، الهيربس بتجي كلها سوا. اوكي. ربع باقه زعتر اخضر، 100 جرام بصل اخضر، 100 جرام خيار، بندوره كرزيه، وصلصه البيستو. الصلصه البيستو للزينه. للزينه بس. ريتا هول الكميات اللي ذكرتيهم هن لاربع اشخاص، بينما نحن عم نعمل اقل. اوكي. انا هون حضرت 3 دوائر صغير. حلو السيلندر تكون عندنا بالبيت. اجباري. وهول منهم اكسبنسيف، يعني منهم غاليين. بس هول موجودين وين ما كان ولا بس بالمطارح اللي بتجهز مطاعم؟ لا موجودين ببعض المولات الكبيره يعني. اوكي. ما بدنا نذكر اسماء، بس انه موجودين، منه صعب الحصول عليهم. حضرنا ال3 دوائر. ذكرت شيف لكن المكونات اللي شفناها هن لاربع اشخاص، بس اللي عم تحضروا بكميه اقل. الكميه حصه اللي انا عم حضرها يعني. ما بدنا ننسى التفاح، طلعت ريحته. طلع ريحه حلوه. ايه بس بنخاف يصير له شيء تلتهي. نحن بنلهي بلد لانه يعني انت قلتي. هيدا التفاح صار فينا نشيله على جنب ونتركه ليبرد. والبسكويت ديجستيف نفس الشيء. هون كمان بلشت تحمى عندي المقلايه تنتاكد من حرارتها. من هديك المره قلت لك المقلايه حبيتها، مميزه جدا. ايه. حلوم بنقطع مربعات. حلوم بدنا تقريبا قالب. ايه اذا عم نحكي ل4 اشخاص نعم بحاجه لقالب تقريبا. اوكي. اذا انتبهتي قطعته مربعات صغيره. الحلوم اللي بنجيبها شيف مثلا من السوبر ماركت تكون مغلفه، لازم تتغسل قبل ما نحطها ولا كيف طريقتها؟ بشكل عام يستحسن انه تتغسل الجبنه. كانت بالسوبر ماركت عادي عم ناخذها فلت او كانت بالحالتين. وكيف الطريقه تنحافظ عليها؟ شو لازم؟ هو يعني بعد ما تفتح الجبنه او تبلشي تستعمليها بقلب بيتك بدك 48 ساعه، بدك تحافظي عليها، بدك تحطيها بدرجه حراره
5 وما دون، يعني بالبراد أوكي. على طول بالبراد. بتبر يعني بتبر. مسكر. بتبر مسكره طبعا، ودائما لازم تكون حراره البراد 5 وما دون لنقدر نحافظ على الشو. انا ممكن تقعد يومين 3 4، بس انسب شيء وانسب وقت هو يومين او 3. أوكي. افضل ما نشتري كونتيتي كبيره. انا بحس انه الاجبان الصفراء بتضاين اكثر من ايه من البيضاء. البيضاء ايه اوكي، بكثير. لاقول لك ليش شو الفرق. الجبنه الصفراء جبنه مطبوخه. عاده الجبنه لما تكون مطبوخه وواصله لدرجه حراره 100 واكثر، عاده 100 الغليان، واذا كان فيها مواد دهنيه توصل لاكثر. مثل الاشقوان يعني. كل شيء لونه اصفر اي هو جبنه مطبوخه. اوكي. اشقوان او جريير او ايمونتال، كانت براند او عادي، مجرد ما يكون لونها اصفر يعني هي جبنه مطبوخه. واذا مطبوخه يعني معرض درجه حراره اعلى، يعني البكتيريا 100% ماتت. أوكي. بينما الجبنه البيضاء بنقلها مهنيا نحن سكب. بتنسكب سكب ما بتنطبخ، يعني بتنحط بقوالب وبقلب القالب بيكون في شاشه ليصفي المي منها. أوكي. وبعدين بشيلوها قالب. هيدا هو الفرق بين الاثنين. ودائما هيك هيدي في- بتضاين وهديك ما بتضاين. 100%. دائما في الجبنه الخضراء عليها او البلديه دائما في عليها مخاوف، واذا طازه لأنه وصار لها وقت. المجبنه اللي بيبقوا حاطينها ولا السيستم اللي هن عاملينه فيه حليب طازه وبيكون ايام حليب معزه. أوكي. هيدا الشيء اللي ما بيخليها تعيش اكثر من 48 ساعه. يعني اكلها كثير سريع لازم. اكله إيه. نشتري كميات قليله ونعملها عملنا. بدنا نحط الكريم تشيز بقلب البسين. السين ايه. نرجع بالبسين. بنحط مربعات الخيار. ليه الحلوم بس بيلبق للبطيخ، ولا في نوع جبنه كمان ثاني معقول يلبق دوبل له كريم أكتر؟ قريبة. كريم. دوبل كريم. قريبه، بس هي الحلوم سبحان الله يعني هي تركيبتها موضتها هلا خلقوا كتير لبعض. كلهم إيه. بحبوا الحلو. إيه. طيبه. بس بتعرفي يعني المطبخ وهيدي الكومبينيشن في عنا اسلاف، يعني في عالم اجت قبلنا وهي اللي عملت هيدي الكومبينيشن. وصلتها. نحن هلا عم الواحد مثل نكمل. ما كل شيء بيتطور يعني عم بيصير في اضافات، بيصير في يعني تزيين بطريقه مغايره، بس في الاساس مثل ما قلت انت، الاساس يلي بلشنا نحن وبنعرف انه هالطعمه بتلبق مع مظبوط. هالطعمه. بتعرفي انا ريتا ما بحب كثير الفلسفه بالاكل من ناحيه الكومبينيشن. السكب والديكوراسيون يصطفل حيلا حدا شو بحب يعمل، بس انا ككومبينيشن يعني اليوم حاطط كريم تشيز مع حلوم. مين ما بحب الخيار؟ حاطط خيار، حاطط زعتر اخضر. يعني كل الكومبينيشن اللي انا عاملها لوجيك وقريبه من وقريبه للجو. الجو تبعنا نحن. ايه مزبوط. اذا بتروحي على الصين بتعملي هيدا البلا ما حدا بيقرب عليه. ايه. اوكي. سليمان، بس التشيز كريم شو حطيت لها؟ خيار، خيار، مربعات الخيار وزعتر اخضر. وزعتر اخضر. ما وهيدي حطيت جبنة لها بعد صوص، الحلوم. هلا بدك تزيد لها الحلوم بعد ما حطيت شيء سائل. لا ما بدي احط سائل. هاي جبنه الحلوم اذا فينا نقرب الكاميرا عليها بنشوف كيف صارت جريلد. مزبوط. صارت مشويه واكيد نكهتها كثير طيبه. وهيدا تخيل شكلها شاهي. حلوم فظيعه طيبه، بتاكليها مع لبنه، إيه. بتاكليها مع شو ما بدك. بس انا بنصح كل شيء تنقع شي ساعتين 3 الحلومه بالمي المسقعه قبل قبل ما ما- قبل، لانه نسبه الملح ليش بيكتروا الملح اذا بقلبها؟ جبتها لايت افضل. اذا لايت اكيد ما في، يعني ملحها بيكون كثير خفيف من تركيبتها الطبيعيه. ليش بيكتروا لها الملح؟ لانه ممكن يقتل البكتيريا بقلبها ويخليها تعيش فتره اطول. اوكي. لانه بالملح ما بينمى لا البكتيريا ولا شيء. هيدي الكومبينيشن حلوم، كريم تشيز، زعتر اخضر. تخيلوها على البطيخه دي بتطلع طيبه هلا. ايه هول السيركلات بتساعديني شوي، بتهدي لي البسين. هدي لك. ثانك يو. ريحتهم حلوه. تشهي. علمها عبالها مع مرقوق بدون إيه خي، بطيخ خي. دغري مباشرة. عفوا فكره حلوه، يا ريت جبنا مرقوق محمص مع زعتر اخضر يلا او زعتر يابس. يلا حلقه Next الجيم time. الله رد. شوف اذا رح بكفوك. بكفوا. شو قولك؟ لانه على القد. اخر سيركل صغير ما بتقدر تحط فيه كثير. ما بينحط فيه كثير مزبوط. بس عن جد ايه ريحتهم شو بتشهي. طيبة. شوفي نكهتهم قد معقول تطلع طيبه. يعني مثل ما سبق وقلت لك الحلوم مع الكريم تشيز مع الخيار مع الزعتر الاخضر طيبين مع بعض. كلنا بناكلها. شغله كلنا معقول نحبها.
هلا عندك البيستو صوص، ما هيك نعم، بتزين فيها؟ البيستو صوص هي للزينه بس. اوكي. في منه البيستو صوص الخالصه بالسوق، بتنصح فيها شيف ما للي كتير. ما عندها وقت كثير تحضر انه يبقى داخلها في كريم حال. فريش. في منهم بيعملوا البيستو صوص بس مع الحبق وزيت الزيتون عرفتي والثوم، بقى ما فيها بيحطوا. هيك زيت. ايه هي فيها كريم فريش. اوكي، اللي هي اذا بدنا نحكي بيستو على الحل، هي حبق وصنوبر وجبنه بارميزان وزيت زيتون، شوي ملح خشن مع عصره حامض. اوكي. بعدين هيدا شوي البازل توم بيستو ولا لا؟ بلا اكيد حصتم، حصتم. سوري اذا ما قلت ايه. حصتم، اكيد هيدي هي البيستو. أوكي. هلا مع هيدي فيني احط صوص طومات، فيني احط كريم فريش، فيني احط جو بس دو هن فولاي. المرطبين هون فيهم كريم فريش. لا او بدك المرطبين تقرا تبع عليها. الماركت. هن بيور ولا بيور بيستو، ما فيهم كريم فريش. اوكي احسن. هي تخيليها مع الجريلد حلوه وتحطي لها بيستو على وجهها. ما هي يعني لا اذا خلقوا، بتروحي إيه، على نحن- محلات الساندويتش كثير طيبه، بحطوا تلاقيها لك إيه، معها أو الهي. موتزاريلا. عندنا بموناي، أو عندنا موتزاريلا. بموناي الجريلد حلوم بينخدم مع البيستو صوص. كثير طيبين هن مع بعض. مزبوط. هلا هون فينا نبلش نزين مثل ما نحن بدنا وناخذ الرأي اللي بدنا اياه والفكره اللي بدنا اياها. شو عم بتحط هلا؟ هلا بدي احط شويه بصل اخضر، لانه البصل الاخضر كمان بيلبق للوضع. بيلبق، ما نفتكر بيطلع كثير ريحه تم، بصل اخضر اطيب اصلا من البصل العادي. وبيقرش فيه نكهه حلوه بقلبه. بهيدا الشكل يطلع حلو. حمصنا هول للديكور اللي ما بده بيقدر يشيلهم 100%، وعم نحطهم بطريقه بيقدر يشيلهم ساعه اللي بده. شو بحب التفاصيل الدقيقة اللي تهتموا فيها بالمطاعم. طبعاً. نحن بالبيت كل خلص واحد يلا. خلص ايه. بتعرفي هذا الشيء بيميز خاصة إذا عم المطعم. بحضر أكل على جوع. يعني ودائما على جوا. دايما على جوع ولا ما بتحضري. بالبيت بخلص البلا ست البيت، او اذا حدا عم يشتغل بلا لإله بخلصوا لقمشه قبل ما يبلش. ايه مزبوط. ايه. إذا نهار الأحد عم تحضر أكل قبل ما يوصل لا، البلاس تعرفي سخن هن بيكونوا على أكلوا. المنقل. اللي بيطبخوا مثلا بالبيت بانهار الاحد محتاره ست البيت او الست تقول ب5 دقائق اكلته، كان صار لي من اي ساعه بشتغل. عم بحضر وعم بشتغل. هولي هيك بقى كده بقى. هذا شو بيقولوا له؟ غنش بالعربي. بعد في عنا شيء بدنا نحطه قبل ما نشيل السيركل، ولا بنشيل السيركل نرجع بنحطه. هلا البطيخة فيري سمبل. هيك شو منظرها مهضوم. اوكي. لا اذا بناخده كمان نهال ما نوجه لها تحيه، نهال عم تسالك اذا ما بدها تحط بطيخ فيها تحط بندوره بالكعب؟ اكيد. اوكي. انا بهنيها لنهال على الفكره، لانه البندوره جبليه، أوكي. تعطي كمان فورم حلو. هلا عندنا البندوره الكرزيه، ما هلا عم نحكي عن البندوره طلعت لزينه. إيه البندوره الكرزيه للزينه، هيدي منزلها بمي سخنه لا اكيد. منزلها بزيت سخن. زيت زيت سخن. سخن. زيت سخن إليا يعني؟ ممكن تقشر معي بطريقه افضل اذا بدك ديب فراينج اليا. أوكي. مزبوط. مثل كانه مسكها من شعرات. يعني عم جرب كيس. عم جرب ركب على الوجه نحن شكل خيلنا شو واسع. عم شكل بيقشر وردي إذا البندوره بدك. مسكها من شعراتها. معقول. هيدي اوكي. رشه قنات على الوجه. ما انطري بعد في رشات دغري وهيدي حطت البلا على الهواء. الفاينل تاتش. بعد في فاينل تاتش معها. طيب تنرجع نذكركم، انتم بحاجه لكيلو بطيخ، جبنه حلوم 200 جرام، كريم الجبنه بالحشائش 200 جرام، زعتر اخضر ربع باقه، بصل اخضر 100 جرام، خيار 100 جرام، بندوره كرزيه، والبيستو صوص هن للزينه. اوكي، فاذا عم نعمل الفاينل تاتش لسلطه البطيخ والحلوم المشوي اللي هلا عم نشوف صورتها على الهواء، هلا بنرجع نشوف الصوره الجديده. اذا ما قلتي لي حبيتي كثير حلو الشكل. ايه انا اكيد الطعم 100%. منى ما بيقدم الا الاكل الطيب. هيدي لشخص واحد مبدئيا ايه ممكن تنزل لشخص، بس اذا عملوا فيها او شيرينج اذا كانت ابيتايزرز يعني وكان في عم بتشوفها لكن نظره إذا على بتطلع القد. عاد. تنزيحه شوي هيك ساعتها أوكي. بترجع
الكاميرا بتشوفوا. يعطيك الف عافيه. هيدا اول بلاو، نحن الحلو قايلين انه حاطينه على جنب. نعم. دوائر التفاح بالكريمه. ديجستيف تحمصت مثل ما نحن بدنا. أوكي. والتفاح طبخناه. بس بدي اذكر بشغله انه الحلو ولا مره فيني احط كريمه بارده على شيء سخن. طيب شيف، خلينا نحكي بتفاصيل الحلو. طبق الفيليه سمو مع مسحوق الفاصوليا مباشره بعد الوقفه الاعلانيه. ورجعنا على الهواء مباشرة من مطبخ عيون بيروت. بعدنا مع مطعم مناي ومع الشيف سليمان خوند. أكيد شفتونا بأول فاصل، حكينا عن 2 ديسبلاي المزات اللبنانية الباردة والسخنة، وحكينا عن سلطة البطيخ مع الحلوم المشوي، وحضرنا شوي من الحلو اللي معنا البسكوي والتفاح هلا بنحكي عنه بعد شوي. هلا بدنا نبلش بالسمو. بدنا نبلش بالسمو. فيليه سمو مع مسحوق الفاصوليا. شو يعني مسحوق الفاصوليا؟ مسحوق يعني بمعنى مش مسحوق سائل، مسحوق يعني مطحون. مطحون، مشط فاصوليا يعني. مشط فاصوليا مع الهيربس او مع البيستو صوص بيعطي نكهه كثير طيبه. هلا بما انه استعملت بيستو صوص هونيك رح اعمل دو شوا، رح احط سيبولات مع شويه كريم فريش وملح وبهار ابيض مع الفاصوليا، وممكن البديل تبعها يكون نفس البيستو اللي حطيناه هونيك. يعني اعطينا روسيت بنكهتين شوي مختلفين. اوكي، تنعرف مزبوط. خلينا نشوف المكونات بليز. مها بدنا فيليه سمو. اوكي، فيليه سمو 800 جرام، بصل اخضر 200 جرام، فطر حب طازه 100 جرام، ضلوع بقدونس 20 جرام، كريمه طازه مصدر حيواني 200 جرام، فاصوليا بيضاء 400 جرام، صلصه الحبق البيستو صوص اللي حكيت عنها 50 جرام، هليون اخضر 4 حبات، شمر اخضر للزينه، زيت زيتون 5 جرامات، ملح وبهار ابيض حسب الرغبه والطلب، والكميه اللي رح تتحضر او اللي عم تشوفوها هي ل4 اشخاص. نحن اكيد هون عم نحضر لشخص واحد. نحن عم نعمل بورسيون واحد، بس دائما هيك المقادير، لانه اذا ست البيت نحن بهدف انه نساعدها اكثر ونخليها تعرف تتصرف ببيتها، اكيد عم نعمل طبخه عائله يعني بالنهايه. مزبوط. والكميه ممكن تنضرب باثنين او بثلاثه، يعني حسب عدد الاشخاص، او تنقسم اذا لشخصين، او تنقسم. بس هو افضل يعني 4 وطلوع افضل بالبيت ليقدروا يحصروا الكميات. اوكي، هيدا زيت زيتون، شويه زيت زيتون. هون فرمت شامبينيون مع البصل الاخضر. البصل الاخضر لو حطيته مع الشامبينيون دغري مش غلط، لانه البصل الابيض والاخضر، يعني العرق الابيض والعرق الاخضر بالبصل بده كميه نار اقل ما يكون عم نطبخ بالبصل الاحمر او البصل الهندي. اوكي، عم قليهم بزيت الزيتون. درجه الحراره بدها تكون متوسطه. هون في عندي قطعه السمو، عملت لها القشره تبعها وقليتها ديب فراينج قبل ما نيجي. هيدي كرمال الديكور هلا بنستعملها. هيدي قطعه السمو حاطط عليها ال5 بهارات، طحنون طبعا مع ملح وبهار ابيض. هيدي قطعه بوزن 200 جرام تقريبا. اوكي، بحط القليه وبتحط عليها ولا بتشويها وحده للسمو؟ نحن السطوار اللي عم نستعمله جاي بشكل جريل تيعطيها شكل. رح نعمل جهدنا نحط التوب على حراره الجريل لياخذ الفورم الجريل. اوكي، بهالشكل هيدا، وفينا نترك السطوار مفتوح. كل حال هي ما بدها كثير وقت السمو عاده، ما هيك شيف؟ عاده إذا بدنا نحكي تكنيك لازم السمك يوصل ل 69 درجة ليبلش يستوي. اوكي، يعني ما فيني اكله. دائما أنا بقول أفضل يكون معنا ترمو بالبيت، يعني نشك الترمو بقلبها للسمكة ونشوف قديش صارت حرارتها. كل شيء 69 وبلس يعني السمو خلص استوى، وهو اون جنرال ما بده كثير درجة حرارة. بده شوي هيك كمان على النظر، إذا الواحد بينتبه له بيعمله على القد يكون مزبوط. بده يصير كل لونه إذا بدك أغمق من لون السمو بشوي صغيرة بيكون استوى. والسمو له كثير فوائد، وخاصة الأوميجا 3. يعني اللي عم يعملوا دايت هو أغنى من غيره، بس السمك بشكل عام اليود والفوسفور الغني فيهم بيمتاز بالأوميجا 3. شو بدك تخلط هلا؟ رح أخلط أول شيء هيدي الفاصوليا. رح احط فاصوليا شو هي؟ أي نوع؟ سيبولات. فاصوليا بيضاء. اوكي، مسلوقة؟ عادية عنا ببيوتنا بنعرفها. نعم، فاصوليا مسلوقة، بس ما سلقتها هلا لأنه ما معنا وقت لتستوي. بس مسلوقة عادي. بحط لها عفوا حامض، عصرة حامض وسيبولات صغيرة. عفوا رشة ملح وبهار أبيض، شوية كريم فريش حيواني. بالنسبة للكريم فريش نحن اليوم عم نستعمل نوعين من الكريم فريش.
واحد النباتي مصدره والحيواني. نباتي وواحد مصدره حيواني. شو الفرق؟ المصدر الحيواني هو للطبخ، يعني لما يكون عندي طبخ بستعمل دائما المصدر الحيواني، وقت اللي بيكون عندي حلو. حلويات بستعمل المصدر النباتي. هيدي الفاصوليا الحبة صغيرة. هيدي الفاصوليا صنوبريه من قلنا. صنوبرية. هيدي باللغه اللبنانيه تبعنا. البيوريه تبعها مع البيستو صوص او مع السيبولات والكريم فريش والملح والبهار الابيض بيعطي نكهه كثير طيبه. مع انه في عالم رح يستغربوا هلا فكره انه فاصوليا. لا هيدي شيء يعني على الطريقه الاجنبيه هون صرنا، مش الفاصوليا اللي بنعملها نحن مش الفاصوليا بالمطبخ تبعنا اللبناني نحن. يعني. طبعا. بمطبخ عيون بيروت عم نتعلم كثير قصص، حتى المش بوتيتو انعملت بكذا طريقه معنا هون. بحس الواحد انه قد ايه المطبخ واسع وفي كل شوي الواحد يزيد نكهه وبتطلع طيبه. إيه طبعا. في نكهات نحن جاهلينها بس كثير بتلبق لبعضها. هيدي هي فكره الكومبينيشن اللي كنت عم اقول لك عنها، انه دائما لما بنجمع شيء مع شيء، كريم فريش مع سيبولات مع حيلا ايتم ثالث، مثلا بيوريه البروكولي، ما فيك تتخيل البروكولي اذا عملناها بيوريه مثل هي بركي حلقه الجين الله راد بنحضر البروكولي قد ايه بتطلع معنا طيبه. نعم. هيدي شيف بدل الفاصوليا. السمو ممكن يمرق شيء ثاني، مثلا دجاج، سفينة الدجاج نعم. بتقطع؟ بتعرفي الفكره راغده، نحن لانه في ناس ما بتحب السمو يعني. نعم الماتير بريمير اللي عم نستعملها دائما انا بستعمل روسيتات تنطبق على كل شيء. ببدل السومو بلحمه بس طبعا فيليه، او ببدل السومو بدجاج اللي هو بلون دو بولي مع نفس الانجريدينتس اللي انا حاططها هون، بيعطي نكهه كثير طيبه. هاي الفكره. بس اكيد بده كويسون اكثر، يعني لما نحكي عن الدجاج بدها فتره اطول من السمك، لما نكون لحمه بين الاثنين. اوكي. بس اكيد فينا نستعملها، وحتى الجارنيتور اللي انا اليوم مستعملها بتلبق كثير منيح. بتلبق لها كثير منيح، لكن هذا بيرجع لذوق كل حدا. صح. بنجرب قدر الامكان نجمع ريسيتات تنطبق على اكثر من شغله. مثل الحمص مثلا، تخيلي معقوله تاكلي حمص بطحينه مع خضره، حمص بطحينه مع لحمه، حمص بطحينه مع البليله اللي هي الصخري. هيدي بيوريه الفاصوليا. هيدي بيوريه الفاصوليا. لازم تتقدم ساخنه ولا عادي؟ بدي اقول لك شغله صغيره، تياد. يعني اذا انا الفاصوليا عندي اياها على النار 100% بشيلها تياد. هيدي حبه الاسبرج، بقصها بالنص وبفتحها. مها عم بتقول انه تخيل بالبيت نحن نقعد نعملهم بهالطريقه، قلت لها اكيد. انا ما بقدر اسكب غير بهالطريقه. كثير منيح. برافو. عم بتشجعيني كل مره، لانه العين تاكل قبل التم، مع انه حتى لو ما في عين بناكل، يعني نحن بنعزف. لو عم في عيون بيروت. لو عميان بناكل. في عيون بيروت. اوكي. بنعجبك مها نحن مش هيك. شو رايك بنحطها بالشكل هيدا؟ اسبرج هيدا اخضر اللي مش تبع الكان. لا اسبرج فري ومعمول مهضومين. بوشي. بس تعرف شو شاف؟ بقول لك شيء. تفضلي. بس هيك للديسبلاي ما حلوين الخمسه، احلى يكونوا 4. 4؟ ايه. صحتين؟ ليه؟ انت ما سالتها ليه؟ خي حبيت. لا احلى. لو تشوفي 3 قد ايه احلى؟ 3؟ انا عن جد بقول 3 احلى بكثير. هلا انا رح اعطيكم شيء. شوف شاف بشرفك ليك ما ألزون 3. شو رايكم تاخذوا هالشامبينيونات؟ وتحلوا عن زينتي وتريحوني. لا مشون. اوكي، حطينا الكريم فريش راغده. هلا مش ماشيين. اوكي. حطينا الكريم فريش فوق السومو، وهيدا الجارنيتور يا ريت فينا نفرجيهم للمشاهدين على الكاميرا كيف عم تغلي الكريم فريش مع كل الجارنش تبعها. هون حاطط حليب، بدي احضر شيء اسمه كولي فانيل اللي هو حليب مع سكر ونشا ناعم. هيدا للصنف الحلو تبعنا. هذا ما له علاقه بطبختنا. نو. الفرن تبعنا اعطانا انذار انه نرجع ندوره. تكرم عينك. اوكي، شو كنت عم تساليني؟ هيدي للحلو عم تكمل. هيدي هلا بلشنا بالحلو، لانه السمو مبدئيا خلصت، ما بدنا الا نسكبها. عم نغلي الحليب، عم نحضر كولي.
هيدا الكولي ممكن يكون بالحليب، ممكن يكون بالفريز، بالمونك، شو يعني بحيلا كولي؟ شيء. هلا ارجع كولي اذا نذكر شو بدك هو. الجو او الصوص اللي بدي احطها على صنف الحلو اللي بدي اعمله. أوكي. بس انا عم بعمله ابيض بالحليب مع القرفه الناعمه اللي قريب شوي من السحلب اذا بدك، ونكهته كثير طيبه. أوكي. اذا بزيد له فريز بصير كولي فريز، اذا بزيد له مونك بصير كولي مونك. بياخد حسب طبيعه نعم. الفروت اللي عم تحطها. صح. هيدا سماكته تقريبا شبه مزبوطة، خليها تغلي على مهلها. بدي اخفق كريم فريش. هون عندي البسكوي وعندي التفاح. هذا الكريم فريش مثل ما قلنا من مصدر نباتي. بحطه بالكباية. بعد بده وقت السلمون. السلمون ماشي بده 2 مينت 2 minutes بيكون بس. خالص، بنكون نحن ساعتها خفقنا بنسكب بالصحن هيك بناخده على الكاميرا. وبلشنا نسكب. حتى بده اقل من 2 شكلهم minutes. بيخلصوا مع بعضهم. 100%. هيدي الكريم فريش حطيناها مع السكر. نخفقها لتصير كريم فواتيه. نرجع بنذكر لكل الاشخاص اللي ما لحقوا الروسيتات فيهم يفوتوا على صفحتنا الخاصه بعيون بيروت، بتشوفوا صور الاطباق وبتاخذوا كمان الروسيتات بشكل مفصل. عم نحط صور كثير حلوه على الفيسبوك. ايه انا وعم على يجي كومنتات حلوين ديلي كثير. بفوت عليه، كل يوم بفوت بتفرج. راغده ريتا، شو رايكم بنحط السومون حد البلا ولا حد الفاصوليا ولا على الفاصوليا؟ لا حدا حدا؟ ايه نفس الذوق. ايه اذا اجمعوا سيدتان على ايه رأي على ونفس الوقت قلنا لابد لابد ما نحطها. انتبهنا شو صار؟ كانت كريم فريش حطينا لها سكر، صارت كريم فواتيه. يعني كريمه مخفوقه. منيح اللي انوجدت هالمكانات لتسهل عيشتنا. تساعدنا طبعا. يعني اذا بتلاحظي باقل من نص ساعه قدرنا عملنا 3 اطباق. مزبوط. هيدا هو السمو. ريحه حلوه. ريحتها حلوه، بس خليني اشوف تشيلها بطريقه. احسن ما تتفرفط. بدك ساعدك انا يا بشيء ريت. هدي؟ لا شو بدك قل لي. بدي خلص ساعدك شي؟ لانك مش لابسه جلوفز، احلى ما تجوي ايديك، رح استعمل انا. اوكي وين قلتوا لي؟ هون حدا. ايه يلا تري بيان. ونجيب ملعقه الكريم فريش. لحظه الالوان شو حلوه. ايه كثير. لقيت صحن اليوم فيه اصفر واخضر لانه اوكي. ميرسي على الشامبينيون اللي تركتوا لنا اياهم. وهي شويه صوص هون على ايه طلع طيبه. طيبه شكلها الصوص تبعتها اللي نرجع نذكرها هي كريم فريش وبصل. بصل اخضر شامبينيون وطلعوا بقدونس مفرومه مع كريم فريش. هيدا هو. انتبهتي راغده كل مره بندقر سومو لحمه او دجاج او سمك مفروض بتغير. الجلوف. بتغير هي شغله الخوف. للكروس كونتامينيشن كثير مهمه لما يصير في عندنا تلوث. اوكي بنحط اول رشه سيبولات صغيره هون. يلا وبدي اعمل شغله بعد قبل ما اسكب الدسير. هيدا 5 انواع من 5 البهارات بهارات. الحبوب بنطحنهم. اوكي نرجع بنمسح. شو رايك؟ بياخذ العقل. بده تنظيم. صار عندنا البلايين هلا، نعم. سلطه البطيخ والحلوم المشوي اللي شفناها قبل شوي، خلوني هلا وهلا فيليه سومو مع المشط فاصوليا. هلا صار وقت الحلو. هلا وقت الحلو اللي عن جد طيب هيك فعلاً. تزحلك هيدي تتعرف تكون قريب منك يعني ما كنت الشغل. ما نعرف شو رح اعمل من دونكم. هيدي هيك لشيلها من هون. يلا هلا بتشوفي لما يخلص هيدا الطبق قديش هو بسيط وقديش هو عن جد شكله بده يطلع حلو. كله روندولات اليوم. سيركلات صح. ايه سيركل. هيدي اصلا الديجستيف. مكوناته يعني عم تحكي حاطط البسكوي المحمص التفاح مع على الزبدة. النار وحاطط التفاح مع الزبده، طيبين هول مع بعضهم. اوكي. شو اسمها بالاجنبي هيدا الحلو؟ هلا بتساعديني شوي لانه هيدا البلا انا اخترعته. مش ابل كرامبل. ايه سموا اللي بدكم اياه. ابل مثلا راغده وريتا. ايه ابل إيه. راغد. ار دبل ار اوكي بدنا الدبل ار. يلا
خلص رح ينزل على اسمكم. يا. بكره لما اعمل شي كتاب سميها قليلة اسمنا شو حلو انا معبوزة، ايه لك ما وين. حطينا لو الكريم ما ها. فوتين مع التفاح. أنا بحط كثير له رح علي. قرفه ناعمه. بينحط حتى بوزه؟ اكيد. مفكر بس لحظه بوزة لحظه لحظه، بتعرفي لانه هي مخترعه جديده، بوزه لا ما بروح حدا، لا مش بحاجه. اوكي. قرفه ناعمه. انا كثير بحب التفاح مع ماني. القرفة، مثل بالابل تارت إيه. يعني لما نرجع بنحط تدعمها من فوق. بسكوي. بتصدق اذا بقول لك هيدي الديمو عملتها مره بس قبل ما اجي على البرنامج يعني. بعد ما بلشت فيها بالمطعم. الروسات لا، الروسات عملتها كرمال عيون بيروت. اوكي كرمال عيون بيروت. كرمال عيوننا. كرمال عيون بيروت تكرم مرجع عيون. ما هيك؟ ليه مرجع عيون ما مثلا؟ بعرف. مش كرمال المنصورية مطرح مطعم منى. جزين كرمال. كرمال عين تكرم مرجع عيون. يلا بس خليني مسح البلا شوي. فيني الساج البلا كثير اساسي ونظافته هو من برا كمان شغله مزبوط. اساسيه. هلا فينا هيدا السيركل نبقى نسكبه نحن راغده صحن ثاني يعني. بصحن ثاني ونرجع نجيبه على هيدا الصحن. أوكي. بنقلبه قلب بنقدر، واكيد بده يتبرد. قد ايه بده براد وقت؟ ما في شيء بده اقل من ساعه. اوكي. لما بنحكي براد حيلا شيء بدنا نبرده ساعه. بس عرفتوا هلا ليش كرمال مشاهدينا الكرام كمان طبخنا التفاح وحمصنا البسكوي مع الزبده قبل اول ما بلشنا كرمال تبرد. هون في عنا اذا هلا صارت جاهزة بس بدنا نشيلها، شو بده يصير بعد؟ بس بدي شو بدك؟ هيك لنكسب وقت. صغيره. بس قول شو بدك. بدي كبسها بهالحاله هيدي كرمال لما نشيل السيركل. مين بده يشيل السيركل على مسؤوليته؟ شيليها يا راغده دلي اذا أنا. فرط السيركل بنقول شوي رجعي شيلي ما تخافي شيلي خلص خلص يا عمي ولا أكيد، واتكلوا أكيد. علي. ميرسي، بشكر الزقيف برافو والرهنيف. لأول مرة ما فرط شيء. لا ما هتعمل لا لك لمين قال. لا عرفت لمين قلت، ما تعتلي همي. كان في تعليق بعد كمالي نحتفظ فيه لنفسنا. هيدا رجعت الكولي انا عملته. هلا هون فينا نقول للضيوف انه بيقدروا يعملوا الكولي بالنكهه اللي بدهم اياها، وبيقدروا يحطوا محل التفاح الشيء اللي هن حابينه، فريز او مانج. 100%. اوكي. وهيدا هو الدسر خلص معنا. كمان 3 اطباق: سلطه شيء. البطيخ والحلوم المشوي، فيليه سمو مع مسحوق الفاصوليا، ودوائر التفاح بالكريمه او دبل اير مثل ما سويناها. اوكي. هيدا السمو. يس. جيب لكم شوكه وسكينه. بس انا هيدا البلا اكثر واحد حبيته. الكا. انت حبيت اللي داخل البطيخ. هلا على البريك منا ندوق، لانه هلا بدنا نتركهم ليتصوروا فوتو وينزلوا دغري على صفحتنا على الفيسبوك. هلا مباشره اللي بيدخل بعد دقيقتين بلاقيهم. اوف. ما بدها كثير. لكن يعطيك هيدي الف هي. عافيه. يعني هلا منيو كامل اليوم، الله بلشنا يعافيك. بالستارتر، بعدين المين ديش، وبعدين بالحلو. 100%. ميرسي كثير لك وسهلا. شيف سليمان، شكرا لحضورك وكل التوفيق لمطعم مناي. كمان مره بعد مره عم نشوف اطباق حلوه ولذيذه. نلتقى فيك اذا الله راد قريبا جدا إن شاء الله خير. بافكار. ما تنسينا المرقوق مرت الجاي. اذا الله بجيبه محمص كمان. كمان المخرجه مع زعتر اوكي تطلع غير شكل. يلا.